صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. الشاهد الصادق إمام المتقين إمام المتقين نبي المؤمنين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين.